Mon parcours scolaire ما عندوش relation برشا باللي نعمل فيه توا. J'ai fait mathématiques, عملت maîtrise في المات وقريت بيريود معناتها في البريفي. مي قعدت في مخي حكاية لي بوبي معناتها نحب نعملها. Bien sûr comme tous les jeunes diplômés قعدت بيريود en chômage. في البيريود هذيك معناتها جي essayé باش نعمل نتعلم لي تكنيك نتاع الفابريكاسيون دي بوبي اكسيتيرا. سورتو انه في تونس ما عندناش اون ريفيرونس، ما عندناش عرايس قماش برشا معناها لا بلوبار يبداو امبورتي. دونك خذت مني الحكايه ابوبري 3 ans قعدت نتعلم فيها لي تكنيك وكل شيء. تعلمت وحدي، عملت اوتو فورماسيون لي تكنيك نتاع الكور بوي لي كوستيوم اكسيتيرا. وجي اسايي باش ما نتعلمش تكنيك واحده معناتها تعلمت بليزيور تكنيك خاطر فما دي موديل انترناسيونال معروفين. خذيت الباز وزدت لومبرانت نتاعي. Oui, elles sont faites à la main 100%. J'utilise parfois la machine à coudre ou bien نعمل بدايه الخياطه. عندي الموديل اومك تانغو هذاك ديجا عندي معاه دي سوفونير دوبوي لانفونس معناتها كانت المامي نتاعي تعمل لي في الصيف عرايس. بيان سور ماهمش ايديال معناتها فيها لما باللي تقدر هي. حبيت بيان سور موجوده هذيك في الذاكره نتاعنا اومك تانغو نطورها شويه ونردها تشبه البوبي بالغين هكا. وعملت دوطخ بوبي بيرسوناليزي شويه فيهم ستيل فاشن، كل وحده لبستها وعندها الكاركتير نتاعها كيما الناس في الدنيا. aussi j'ai essayé de jouer sur la couleur de peau خاطر ديما تلقى لي بوبي بلوند اكثر، دونك عملت لي برون وكل voilà. وكل مرة bien sûr c'est un bébé il est en train de se développer بشوي بشوي، كل ما تجيني ايدي نطور. مازلت انا الكومونسمون نتاعي سيتي الاوفيسيال اللي عرفت لي بوبي مع الناس هو سيتي في المارشي دو نويل. وقتها سيتي لي كيرميس اللي تعملوا في المرسى هذوكم، وكانت رياكسيون مزيانه وقتها فرحت انا اول مره معناتها صافي ابوبري 5 موا الحكايه الكل. بديت نطور فيهم وقتها جاتني دوموند نتاع دي ميني بوبي كيما لي بورت كلي، وليت عملت ابار لي بوبي دو غراند تاي لي بورت كلي، عملت زيد دي كولي كيما اللي لبستها هذيا فيها راس بوبي سويفون لي دوموند معناتها فهمت كيفاش. بيان سور ان شاء الله في المستقبل تولي بارتيسيباسيون في معارض وكل. Actuellement le seul contact هو على فيسبوك والا في دي ايفينمون معناتها دي ستوند وكهو. شاركت في صفصاف فما معارض شاركت فيهم يبدو ايفينمون ديستيني بور لي كرياتور، تلقى دي ارتيزان كل شيء بنهار واحد يعملوا ان ستوند. J'ai participé فيهم. Semaine prochaine inchallah je vais participer في الفيستيفال شفتوه deuxième édition. Vous pouvez me trouver le samedi, le 14 mai. Ou quand il y a un événement intéressant, bien sûr, j'essaie de sélectionner, bien sûr, اللي نعرف فيه معناتها باش نعرف بروحي، خاطر انا في ليتاب لوبجيكتيف نتاعي نعرف بروحي اكثر منه فونت اكسيتيرا. نحب يولي عندنا اون مارك تونيزيان دو بوبي.